بالحلقة الجاية. الله يوفقك خالد، ما بدي اولد من هلا ويموت ال baby. ولك انت باي وش قاعدة هون فهميني؟ انقلعي من هون احسن لك، شو ناطره انقلعي؟ مو قدرانه اشوف وشك لهيك يا ريت تطلع لبرا. انت فتي على نص الحفلة بسيارتك وضربتي حدا من الشباب اللي عم يشتغلوا هون. ليلى الجزء الثاني من الاثنين للجمعة 10:30 المساء على الجديد.